كيفكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير. اليوم رجعنا لكم فيديو جديد. هذا الفيديو كلياتكم رح تشوفوا اول فيديو انه طلعنا على الحديقة وهيك. ف ونحن بالحديقه راجعين على البيت خربت فينا السيارة وضلينا هون عم نستنى لبين ما يجي حدا يساعدنا. فانا هون قررت، لانه بما انا صارت الجو عتمة، فهون وحاول هون شو ورانا في قبور كان، هلا بصور لكم اياه، بشغل فلاش وبصور لكم اياه. في قبور، ولافا بتخاف من القبور على فكرة، هي ونسوان اخواتي طلعوا لفوق شوي يتمشوا لانه الاولاد صرعوا ربنا. فانا واخوي قررنا انه نعمل فيها مقلب. كونوا معنا وشوفوا شو رح نعمل. طلعوا المنظر كيف مشغلة الفلاشة وما عم ببين شي. على فكرة أنا اللي خفت، مو لافا رح تخاف، أنا رح خاف. هلا أنا رح نادي على لافا وأقول لها إنه تجي. مرحبا، كيفكم؟ ماشي. ياك تدس. مرحبا، كيفكم؟ إن شاء الله تكونوا بخير. يا جماعة هذا الفيديو مثل ما بتعرفوا إنه نحن طلعنا على الحديقة، وبعد ما طلعنا على الحديقة خربت فينا السيارة، فلهيك انه نصور لكم انه نحن شلون تبهدلنا. فلهيك كونوا معنا ورح تشوفوا انه كيف رح نصلح السيارة وشو رح يصير فينا. ترويضة مالا شاي ويدوكي يرم تربانة تزونين السي تربات هنا تام معنا ماما وشانغا ولا معنا حسنات عمرو تنفر. لا ما ترست شنو بك يعني. بس يلا ياك. شوفي سيزي تبارزونه. تمام ده. ام كسجر عادي كنا. تمام خص خص والله اما برويدو مارا. اما برويدو مارا. يعني مثلا يا جماعة يعني اكيد شو ما بدك فيجيتيك مع رازيل ما كاش تربط ترزم بقتك يعني. لا لا ما ترص zaten ساكا مبني ما وجندو بورتنانا. ياك تدوس. لا فاتم بياك ددوس. ياك وانا بيم. شو ما تكوا ببي. تمام بماش بماش. تمر قلت شو قوة ما ترباها انا ونظام. ايش القبور يعني ميتين الله يرحمهم. طلعوا طلعوا. لا ما تشوفي. طلعوا لافا. روح العرض. لافا لافا لافا. يا رمد اللي مسكني بسكن له يا خالة المساعدك. دبي هلا هي مالها خايفة مالها خجلانة لأنه أكلت رعبة أو شيء. قال شو العالم تتفرج علي، شو بدك بالعالم؟ صارت تبكي. يا ما عرف مسقرية بهافرتك يا فستان مخوك بس كيف كان؟ بشو olan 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 جامعة تشتغل ريش بلنا في من هند صوريني سيسي بحالك المساعدة. كيف وين دوخينا؟ على فكرة لافا أنا وأخوي كنا متفقين إنه نعمل فيكي هيك، فهاتي قولي لنا شو، أوي هاتي قولي لنا شو هو شعورك، قربي هيك مشان الضوء. قولي لنا شو هو شعورك وكيف كان؟ كيف كان؟ ده گوچه گو هم که معي تصوير كان خير او ماكينة خرابي لما قلت خير خد كي دوخ ماكينة خرابي دابا بلو خد زانه به يعني هفون نه فيديو كي يعني هنا او بقول تمام بكشينن تولي يجي دفيت تشتين بس عن جد لي من جاوري مثلا والله العظيم كاموجكم تمام سيسي جامشتارا هي لنا نوفي من لاب او جم دبي جم تربو لا ما جم تربو عاد ترسم. على فكرة يعني مجوار اصور كر انه اورجيكم القبور، بس عن جد عتمة كتير. قد ايه صارت الساعة؟ ثواني بيخا الساعة 10، الساعة 10 بالليل هلا ولساتنا هون. بس الحمد لله اجى عم ابو صبري مشان يساعدنا انه نغير شو اسمه دولاب السيارات. كيف عم تطلع ولي ولي. تمام سيسي سلوى ما لا عاملة. تمام جامشتارا يشتافو تمام. تليفون عمولة دك هذا ممكن. على فكرة على فكرة طلعوا هاي السيارة اجت تساعدنا، وهنيك وهنيك كلياتهم قاعدين. عم يفتحوا دواليب السيارة. لانه كانوا حاطين اشارة انه انتم فيكم تعدوا فيها، تمام؟ بس شو اسمه، مو بكون في حديد انه ما بصير تطلعوا على الطرف الثاني. اري اري هندي سجام تربورة ما تنوت. ما عاد تسترجي تمشي معي. والله. تمام، هاتي لي. خلص، خلينا نختم الفيديو هون. نختم الفيديو. فيديو وانا بقر كاكاش بما انا خلاص دانو، okay حرام، عن جد انا اسفه لافا. إيه، بس انه مليت بالاخر انا اسفه. شوف، انا المقلب عصبتك، عصبتك، ما خوفتك. إيه، مليت. طيب صار لي ساعتين ثلاثة قاعدة. مليت تسلي فيني؟ مو بس انا والشعب نتسلى فيك. فوصلنا لنهاية الفيديو، لا تنسوا تشتركوا بالقناة وتفعلوا الجرس، وبحبكم كتير. Bye bye.